انت يا امي مالك، مشكلتك شنو؟ كلموا أدان تلي ولا بس. اه. عيالي بس، عيالي بس وابوهم، ما في الا عربة امهم وابوهم. لو كمان أسرتهم في نيجيريا. لا حول ولا قوة الا بالله. اولادك وين؟ وين خليتيهم وين؟ والله ورا بارتنا ما مقدمة، بس ربطت لهم حاجة في برويته، من قالنا ربطت لهم حاجة في برويته، قالوا من بقدموا، قالنا قدموا خلوهم، بدل ما تقدموا تبعت ورا ما لقيتهم، بدل رجعونا ورا ما نعرف يلا انسحب فاتوا وين. كبار ولا صغار؟ وعندي واحد عمره 7 سنة، واحد 13 سنة، قسمه ذاته معوق. خدوا معوق، لقيناه. أنا قال لك. لقيناه معوق كده. آي بس. لقيناه. لحد هنا ده. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة كمام الا بالله. شوف أسود. سبحان الله، شوف الصدف دي. آي. كمامة أسود. شوف الصدف دي، والله ما قلب الام بغد وعزه المعبود، لا بنعرفها ولا بنعرف. ولدك موجود، لقيناه. قال له نوريك الصورة حقته هسي. ولدك، ابشرك، الان في ناس التزموا دارين يعالجوك، نفتش عليك انت ذاتك، انت ذاتك قاعدين نفتش عليك، دارين نسفرك معه. أي. لا حول ولا قوة. أنا معمول مستشفى، واحد كمان عمره 7 سنة لابس له قميص كحلي بتاع هناك. ولدك قاعد، ولدك قاعد. والله يا اخي ما انا قاعد اقول حاجة، في ناس كثيرة جدا بقول لك يا اخي معاه ملاح. ثلاثة، أي ثلاثة بهم مستشفى يا مان. بقول لك ود ملاح قاعد يمثل، لكن اقسم بالله العظيم انا المواقف دي كلها ربنا بيجيبني لها بالصدفة. بس اديني التليفون بتاعك، دي ام الولد. اي واصل واصل. جيب لي الصورة بتاعت الولد ده، وين يا اسماء؟ المواصلة تسجيلا. تمام. سبحان، شوف هسه هنا في كم راكوبه. أي لو ده محل. بس انا لاحظت ده من دار انها نسافر يوم لاحظتها الجمعة. حزينة وقلت يا اخي الله ما انا تلقت مشكلتك لي شنو؟ عشان نعم. العيال، أنا دار نمشي يوم الجمعة، أما رجعت ورا. تعال جيب لي الصورة بتاعت الولد ده. الصورة وين؟ خلاص، ولدك واحد ده لقيناه. أيوة في عبدو. واحد. قاعد. ده صغير، بقول لك عمره 7 سنة. أي واحد ده ذاته ماشي مع أخوه. خلاص، اخوه بكون قاعد معه. المايك بتاعك المرسل عنه. ده ولدك؟ أي ذاته. ده هو، أيوة والله ده. والله. يا سلام. ها. ده ذاته، أيوة. خلاص، الحمد لله على السلامة، ولدك عايش. بقى بيشي كده. ولدك عايش، ما تبكي ما تبكي. ما تبكي، ده قاعد. ولدك قاعد، ولدك قاعد، ما تبكي. سبحان الله. ذاته بعد. خلاص، ما تبكي، ولدك قاعد، اموره طيبة الحمد لله. احنا.